بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. الآيات في سياق دعوة موسى عليه السلام لفرعون، وأنه عندما عرض موسى دعوته لفرعون وقال له إن رسول ربك هو وهارون فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآيات من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. يعني احذر أن ترد هذه الدعوة الواضحة البينة فتكون من أهل العذاب، التكذيب والتولي. ولكن فرعون تجبر وقال باحتقار واستصغار: قال فمن ربكما؟ ربكما ما هو ربه، علما أنهم قالوا إن رسول ربك يعني يا فرعون. قال فمن ربكما يا موسى؟ فعند ذلك قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. جواب كامل شامل لصفة الرب تبارك وتعالى بهذا الإجمال، وهو كقول الله تبارك وتعالى: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. هذا الرب الأعلى من؟ الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. وكذلك كقول الله تبارك وتعالى: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. فأول تعريف ومعرفة بالرب أنه خالق كل ما سواه، ثم أن كل هذا الخلق كل مخلوق قد أساره الله تبارك وتعالى وأجراه الله وأمشاه الله تبارك وتعالى في مساره. الذي أعطى كل شيء خلقه، قال أعطى كل شيء خلقه، كل مخلوق أخذ خلقه، سواء خلقه هذا يعني في الكبر، في الصغر، في الدقة، في الشمس الكبيرة، النملة الصغيرة، المجرة العظيمة، النهر الجاري، العصفور على شجرته، الدودة في الأرض. كل مخلوق بصفته وخواصه هذا خلق الله تبارك وتعالى، وهو الذي أحسن كل شيء خلقه. ثم هدى كل مخلوق إلى سبيل معاشه. فكيف المخلوق هذا يعرف طريقه ويعرف كيف يحافظ على نسله، يحافظ على بيضه، يحافظ على طعامه، يخزنه، هذا كله أقام كل مخلوق من الذي خلقه في هداه الله تبارك وتعالى سبيله وطريقه. الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى كل مخلوق إلى أن يسير في مساره، يحافظ على نفسه، يحافظ على نوعه، يدفع عن نفسه الأعداء. أمر عظيم جدا.
فالله خالق كل شيء، وكذلك هو على كل شيء وكيل، هو المتوكل بكل شيء سبحانه وتعالى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. وكان هذا الجواب كافي ليعرف ويعلم فرعون من هو الله سبحانه وتعالى رب العالمين جل وعلا، لكنه حاد وخرج عن الموضوع ولم يناقش يعني هذا الأمر في هذا الأمر الواضح البين الذي لا مجال لرده. قال فما بال القرون الأولى، فما بال القرون الذين سبقون الأولى وكانوا يخبر بأن القرون الأولى آباءه وأجداده كانوا على هذا الدين الذي نحن عليه وعلى هذه الملة، وكانوا أن الأمر على هذا النحو، لم يكونوا ممن قد قالوا واعتقدوا هذه المعتقد الذي يخبر عنه موسى عليه السلام. فأجابه كذلك موسى عليه السلام بالجواب المختصر، حيث لا يذهب في ثنايا هذا الموضوع الذي أراد فرعون أن يشتت الذهن فيه والكلام فيه. فقال موسى عليه السلام قال علمها عند ربي في كتاب. كل هذه القرون السابقة الله تبارك وتعالى يعلمها وقد أحصى عليها عملها وهي موجودة عنده في كتاب. قال علمها، علم هذه القرون عند ربي إلهي مولاي سبحانه وتعالى في كتاب أعمالها، لا يضل ربي ولا ينسى، لا يضل لا عن أي شيء من الوجود والحق، فالله شاهد على كل شيء ولا ينسى شيء، بل أحصى عليهم كل عملهم وكل فعلهم، وسيجازي كل إنسان خيرا فخير وشرا فشر. فهم قد أفضوا إلى ربهم سبحانه وتعالى، وتلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكل من يأتي ما اكتسب، ولا نسأل عن عملهم. خلاص انتهى هذا الأمر حتى لا يدخل موسى معه في نقاش حول هل هذه القرون كانت على حق أو لم تكن على حق، ما الذي سيدخل منهم يحاسب يدخل الجنة ومن الذي سيدخل النار. قال هذه القرون كلها علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. ثم شرع موسى يبين عناية الرب سبحانه وتعالى وصفته وعنايته بخلقه سبحانه وتعالى، ويبين هذه أننا نعيش في ملك الله تبارك وتعالى وفيما يسره سبحانه وتعالى من المعايش للخلق. فقال الذي جعل لكم الأرض مهدا، الرب الذي أدعوك إليه وأن تعبده سبحانه وتعالى هو الذي جعل الأرض ممهدة على هذا النحو، بسط الأرض على هذا النحو، وسلك لكم فيها سبلا، جعل فيها سبل في مسارات في الجبال هنا وهنا، حتى يمكن للإنسان أن يخرج من هذا الوادي إلى ذلك الوادي، من هذا الإقليم إلى هذا الإقليم، مسارات وسبل في هذه الأرض. وأنزل من السماء ماء، اللي هو ماء المطر، فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. أخرجنا الرب سبحانه وتعالى نسب الإخراج إليه سبحانه وتعالى أزواج. الزوج هو كل ما له نظير من جنسه فهو زوج، أنها أشكال متناسقة من نبات شتى، نبات كثير لا يكاد يعد ولا يحصى. فأنواع النباتات أكثر من 2 مليون نوع من النبات موجودة على هذه البسيطة. فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وأنعامكم، كلوا من هذه النباتات ورعوا أنعامكم، نباتات يأكلها الإنسان ونباتات ترعاها الأنعام، وهذه الأنعام هي أنعام الإنسان كذلك، الإنسان يعيش على هذه الأنعام على لحومها وألبانها. كلوا ورعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. إن في ذلك في هذا خلق الله تبارك وتعالى وتيسيره المعايش للناس على هذا النحو آيات، لكن لأولي النهى. أولي النهى أصحاب العقول الراجحة، التي تنهاهم عن القبيح. سمي العقل من النهى لأنه ينهى عن القبيح، وسمي عقل لأنه يعقل صاحبه
عن أن يقع في الأمر يعني القبيح ودين. وسمي حجر لأنه يحجر على صاحبه كذلك أن يعني الأمور القبيحة التي لا تفيد. هذه الملكة ملكة الفهم سميت بالعقل، سميت بالحجر، سميت بالنهى. إن في ذلك لآيات لأولي النهى، أصحاب العقول عظيمة. منها خلقناكم، منها من هذه الأرض خلقناكم، تذكير من الله تبارك وتعالى. وحديث موسى هنا أصبح حديث مباشر للرب تبارك وتعالى، لأنه يعني في هذا القرآن المنزل حديث للناس جميعا، وكأنها دعوة من الله تبارك وتعالى للناس جميعا. فما قاله موسى هي دعوة الله تبارك وتعالى إلى كل العالمين، وبيانه سبحانه وتعالى آياته إلى كل العالمين. منها أيها الناس خلقناكم، من هذه الأرض. فأبونا آدم أبو البشرية كلها خلقه الله تبارك وتعالى من طين هذه الأرض، وفيها نعيدكم بعد الموت. موت الإنسان فلا بد أن يرجع إلى هذه الأرض. ومنها نخرجكم تارة أخرى، من هذه الأرض يخرجنا الله تبارك وتعالى، نخرجكم أيها الناس تارة أخرى، مرة ثانية. وهذه القيام الثاني لرب العالمين للحساب، ثم بعد ذلك لا موت بعد ذلك، إنما هو يعني دار قرار، إما في الجنة لأهل الطاعة والإيمان، وإما في النار لأهل الكفر والعصيان. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. قال جل وعلا: ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. أجمل الله تبارك وتعالى بعد ذلك الآيات التي عرضها موسى يعني على فرعون، من عصاه التي تصبح حية، ومن يده البيضاء، وكذلك الآيات التي جاءت بعد ذلك أظهرها الله تبارك وتعالى على موسى من أنواع العذاب الذي ضرب الله تبارك وتعالى به الفراعنة. فإخبار من أن فرعون ظل على كفره وعناده إلى النهاية. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. كذب الحق وأبى عن الانقياد، فكذب الصدق والحق الذي جاءه، أن الله هو ربه ورب العالمين سبحانه وتعالى، وأنه خالق هذا الكون، وأنه هو الذي أعطى كل شيء خلقه ثم أتى وادعى أن كل هذا له لفرعون، وأبى أن ينقاد للحق وأن يذعن له، فكذب وأبى. ورد كل هذه المقالة، مقالة موسى وظهور الآيات التي أظهرها الله تبارك وتعالى على يديه، بأن نسب ما عند موسى إلى السحر. قال: أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. بدأ هنا هذا الخبيث يعني يجعل دعوة موسى يعني أنها مؤامرة، وأن له غاية وهدف يخفيه، وأن هذا الذي عنده ليس إنما هو نوع من السحر. فنسب الآيات إلى السحر، ونسب دعوة موسى الواضحة البينة الخالصة إلى أن له هدفا آخر يخفيه وراء ذلك. قال: أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. أجئتنا لتخرجنا من أرضنا، أرض مصر، بسحرك، بهذا السحر الذي أتيت به يا موسى، يناديه بهذا النوع، وطبعا على وجه الاحتقار، يا موسى، يناديه باسمه هنا محتقرا له، وأنه يعني من قوم هم في منزلة عبيده ورقائه. فلنأتينك بسحر مثله، فلنأتينك بسحر يبطل سحرك هذا، بسحر مثله، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. اضرب ميعاد، فاجعل بيننا وبينك موعد لا نخلفه نحن، هو يلتزم بأن فرعون بأنه ما يخلفه، نحن ولا أنت، تتهرب منه ولا تأتي، مكانا سوى. مكانا سوى، مكان متعارف عليه سواء بيننا وبينك، يعني نتفق عليه، ومكانا سوى كذلك، أو مكان مستوي يجتمع فيه الجميع ويكون الجميع على قدم المساواة، يعني كل من يحضرون من شيعة موسى أو من قوم فرعون كلهم سوى، يجتمع الجميع في مكان واحد
مستوي والجميع يحضر، ولا نتخلف نحن ولا يعني تتخلف أنت. كان هذا طبعا هو الذي يريده موسى، حتى تظهر هذه آية الله تبارك وتعالى لهؤلاء الجموع كلها، ولعل في ظهور آية الرب تبارك وتعالى دعوة لهم إلى الدخول في الإيمان. وقد أجمل الله تبارك وتعالى هذا هنا، ولا بين في مواضع أخرى أن فرعون عرض على ملئه وأن قال إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم مثله، وأن أشاروا عليه، قالوا يعني أرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم، وأن إذا جاء السحرة فإنهم سيغلب سحر موسى ويظهروه، وأنه اتفق هو وإياهم على هذا الأمر. وقال لموسى هذه المقالة، قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس، وأنه اتفق على هذا الأمر. قال فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوء. أن ذلك قال موسى، قال موعدكم يوم الزينة، يعني اليوم الذي أرى أنه يصلح لهذا الأمر هو يوم الزينة، وهو يوم عيدهم الذي يخرجون فيه زينتهم ويتفرغون فيه عن الأعمال، ويكون يوم اللي هو يوم لهوهم ويوم لعبهم. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. اختار موسى هذا اليوم لأنه يوم فراغ من العمل يحضر الناس، وكذلك اختار وقت الضحى لأن هذا وقت ظاهر، الشمس يعني ساطعة، وقت النور، ولا يستطيع السحرة أن يخفوا شيء، ووقت الظلام ممكن يعني صناعة الخداع فيه. أما في تحت ضوء الشمس فإن كل أمر يكون ظاهر. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس يجمع الناس ضحى، وقت الضحى. قال جل وعلا، طبعا انفض المجلس وأصبح هناك ميعاد ليجتمع الناس على هذا النحو. قال جل وعلا فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. تولى يعني ذهب في طريقه، هذا طريق العناد، فجمع كيده جمع السحرة وحمسهم ورغبهم في أنهم إذا يعني غلبوا موسى فسيكون لهم ما يكون، حيكونوا من المقربين وسيعطيهم الجائزة العظيمة. بدأ يكيد فرعون ويجمع كيده ويؤلف يعني مؤامرته لإبطال هذا الحق بكل ما يستطيع. ثم أتى يعني بسحرته وبجنده وبما يعني أعده من التفكير كذلك في ما الذي يمكن أن يكون حتى يستعد لكل موقف. ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. بدأ موسى عليه السلام محذرا إياهم يعني الكبراء والشعب من أن يعني يفتروا على الله الكذب، بأن موسى ليس رسوله، وأن الآيات التي عنده إنما هي من السحر، وأنهم سيبطلون هذا. فقال لهم لا تفتروا على الله كذبا، تكذبوا على الله تبارك وتعالى. الكذب على الله إنهم هذه أرضهم وهذه بلادهم وهذا فرعون هو إلههم، كل هذا من يعني افتراء الكذب، أن هذا إلههم وأن طريقتهم المثلى وأن موسى ليس على الحق وأنه مبطل وأنه يريد أن يخرجهم من أرضهم هذا بسحره، كل هذا من الكذب. قال لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب. السحت اللي هو يعني الإزالة والاستئصال، يسحتكم بعذاب يهلككم هلاكا مستأصلا بعذاب من عنده. وقد خاب من افترى، خاب من افترى، صاحب الفرية الكذاب خاب، مهما ظن أنه بكذبه يفلح وينجح إلا أنه هو خائب. لا بد أن يظهر الله تبارك وتعالى
كذب الكاذب، وقد خاب من افترى. قال جل وعلا: فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. في هذا الوقت الذي يستعدون فيه لهذه المنازلة بدأ كل يعني يفاوض الآخر ويتنازع أمرهم، هذا يقول كلام وهذا يقول آخر. فتنازعوا أمرهم بينهم، ما هي الطريقة يعني عندهم الصحيحة التي يبطلون بها يعني حجة موسى. وأسروا النجوى، سروا النجوى، النجوى الحديث السري، يعني تكلموا سرا فيما بينهم. قالوا متفقين على هذا الأمر: إن هذان لساحران، إن هذان إشارة إلى موسى وهارون لساحران بالتأكيد، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما. هذا نيتهم وهذا مقصودهم وهذا هدفهم المخفي الذي يخفياني. يريدان أن يخرجاكم يعني أيها يعني القبط قوم فرعون بسحرهما، بهذا السحر، فيتغلبوا عليكم ويقولوا هذا آيات الله ويذعن الجميع، ثم بعد ذلك يجعلون قومهم فوقنا، ثم يحاولوا أن يخرجوا يعني الشعب من أرضه. ويذهب بطريقتكم مثله، يذهب موسى وأخوه بطريقتكم، طريقة الحياة التي انتهجوها، المثلى التي لا مثيل لها، فهي المثال الأعظم في نظم الحياة. وهذا كذلك من الكذب، فإن الطريقة التي عاشوا عليها طريقة تجعل الأسرة الحاكمة هي يعني هم الآلهة، وتجعل بقية الشعب هم في محل العبيد والإرقاء، ويسخر الفرعون كل الشعب في خدمته في بناء مقابره، بناء المقبرة التي سيدفن فيها. يشتغل الشعب كله السنين الطويلة حتى يبني مقبرة للملك، ويشتغل بالسخرة. ثم عبادة لهذا البشر الذي جعل نفسه إلها من دون الله. فسموا هذه الطريقة التي يعيشون عليها والنظام الذي يعيشون عليه وكله قهر وذل وظلم، قال سموا هذه هي الطريقة المثلى. ويذهب بطريقتكم المثلى، غش وكذب من هؤلاء المتألهين المتعجرفين لهذه الشعوب الفقيرة المسكينة. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. هنا يدفع يعني فرعون وقومه في هذه الشعوب، لأن احنا ينبغي، هذه مؤامرة كبرى جاء بها موسى وهارون، وإننا يجب أن نقف صفا واحدا، كلنا الحكام والمحكومين يجب جميعا أن نقف صف واحد أمام هذه المؤامرة التي تستهدفنا جميعا لنبطل هذه المؤامرة. فأجمعوا كيدكم كل ما تستطيعون أن تكيدوا به، يعني موسى ومن معه. ثم أتوا صفا، كلوا جميعا كلكم صف واحد خلف يعني الحاكم، خلف الفرعون. وقد أفلح اليوم من استعلى. من استعلى اليوم هو الذي سيفلح. إن غلبنا يعني يقول موسى وقومه فهؤلاء هم الذين سينالوا الأمر، وإن غلبناهم فسيكون الأمر لنا. وقد أفلح اليوم من استعلى. جاء طبعا السحرة الذين جمعهم فرعون من كل البلدان، السحرة المهرة، وعرضوا على فرعون يعني الأجر والحظوة عنده. قال نعم وإنكم لمقربين. قالوا إن لنا الأجر إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. وأعد السحرة سحرهم وكيدهم، كل ما قدروا عليه من فنون السحر أتوا به وهيئوه وحضروه. فلما جاءوا لهذا اليوم قالوا أي السحرة: يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. عرضوا على موسى يعني من الذي يلقي يعني سحره على قولهم في البداية، من الذي يبدأ يلقي العصي والحبال وديت، من الذي يبدأ ديت، من الذي له نقطة البدء. إما أن تلقي يعني ما عندك عصاك التي جئت بها والتي تكون حية، وإما أن نكون نحن أول من ألقى. وهذا يعني شيء فيه لعله شيء من
يعني الإنصاف في أنهم عرضوا على موسى من الذي يلقي أولا، فألهم الله موسى أن يعرض عليهم أن يبدأوا هم بالأمر. قال بل ألقوا أنتم أولا. قال جل وعلا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. المشهد الآن الذي نحن فيه الأمة كلها مجتمعة، قد حشر الناس من كل مكان، الساحة الواسعة، الفرعون جالس في شرفته وفي في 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 متصدر لهذه الجموع هو وحاشيته وجنوده. موسى جاي هو وأخوه ليس معهم يعني أحد، ما معه إلا عصاه. الجموع كلها تهتف وتشجع يعني السحرة الذين كل جاء معه جرابه فيه يعني آلات سحره. لا شك أنه نفس المنظر قبل أن تبدأ هذه المباراة فيها رهبة لموسى، فإن موسى يعني هو أخوه ما معهم أحد، وهؤلاء كلها جموع الملك والحاشية والناس والأمة، والتشجيع كله والقلوب كلها مع فرعون وقومه والسحر، وأنهم واقفين وراء السحر، واقفين كلهم بإسنادهم وراء السحر. ألقى السحرة قال بل ألقوا، قال لهم موسى بل ألقوا. قال جل وعلا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فإذا الفجائية بمجرد ما ألقوا كل واحد ألقى حبله وعصاه، فإذا هذه الحبال وهذه العصي موسى نفسه رسول الله يخيل إليه من سحرهم، من سحر هؤلاء السحرة أنها تسعى، أنها بالفعل حيات عظيمة وثعابين عظيمة تسير في السحر. فإذا كان هذا حال موسى فلا شك أن حال الجميع ممن يشاهدون هذا المنظر أكثر من هذا، كما قال تبارك وتعالى فسحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. كل الناس عيونها سحرت، وأصبحت ترى أن هذا الذي يجري في الساحة إنما هي ثعابين حقيقية تسير هنا وهنا وهنا. واسترهبوهم، صار في الناس رهبة وخوف عظيم من إن خلاص الوادي كله والساحة كلها قد امتلأت بالحياة والثعابين. ووصل الخوف إلى موسى عليه السلام. قال جل وعلا فأوجس في نفسه خيفة موسى أوجس في نفسه خيفة أن ربما أن تضيع يعني هذه الآية في وسط هذه الجموع الهائلة من الحياة والثعابين. يعني إذا كان ثعبانه سيكون واحد من هؤلاء ضاعت يعني الآية. وكذلك أوجس خيفة من أن الأمر أصبح هذا التشجيع وهذا العمل وهذا كذا، يعني الكثرة هذه الكاثرة يعني قد تغلب يعني الآية التي جاء بها. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قال جل وعلا قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. تطمين من الرب تبارك وتعالى وبيان لا تخف إنك أنت الأعلى، تأكيد من الله تبارك وتعالى أنه الأعلى على كل هؤلاء الذين اجتمعوا لنصرة الباطل، وأن الحق لا بد أن يعلو. ونعود إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة التي. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.